يا سلام! كوسة وبتنجان أكيد الطعم خيال، يعني شو بدي أوصف لكم، الريحة وصّلت لآخر الحارة، عن جد ولا أشهى من هيك، فأنا هلأ سكبتها وحبيت أورجيكم منظرها النهائي الكوسة والبتنجان، حابة أفتحهم قدامكم لحتى أورجيكم الجمال، وأورجيكم كيف إنها دايبة دوبان، شايفين ما أجملها؟ تسمّع بسهولة ومستوية ومتنغنغة في النكهات. بتمنى إذا حبيتوا منظر الكوسة والبتنجان وشكلهم النهائي إنكم تكملوا الفيديو للآخر لحتى تعرفوا كل خطوة بخطوتها أنا كيف حشيتهم وكيف تبلتهم وكيف طبختهم. فنحكي بسم الله الرحمن الرحيم ونبدأ بالوصفة. فهلأ أنا حابة أحكي لكم الله يعطيكم العافية، وهون بستعرض معاكم المكونات. بصراحة هون الكوسة أنا كنت حفراها وحطاها بالطنجرة ونقعاها بمي وملح، وهون الرز منقوع زي ما انتم شايفين ومصفى ومغسول، وحاطه البهارات عندي. اما هون بنيجي للكوسه والبتنجان، انا جبت كميه من الكوسه والبتنجان وغسلتهم كتير منيح. هلا انا راح اغسل اكمل حبه قدامكم، انا بحط فيها مي وملح وخل وبغسلهم كتير كتير منيح، شايفين بهذا الشكل، وبفركهم لان الكوسه مرات بيكون عليها زي التراب، شايفين. وهيك لما يعني خلصت كمية الكوسة والبتنجان وغسلتهم كتير منيح. هلا هون في طنجرة أنا راح إيش أحط كمية من المي وراح أحط عليها شوية ملح لحتى إيش أحفر الكوسة والبتنجان، وكل حبة بحفرها أحطها في المية تنتقع لحتى البتنجان إذا في مرار يروح منه، والكوسة برضه ما تسود عندي. كانت هاي طريقة أمي الله يرحمها وأنا بعتمدها. وهلأ جبت حبة البتنجان وبدي أحفرها قدامكم، شايفين، بحفرها بكل حنية لحتى ما تنمزع معي، شايفين بهذا الشكل. طبعا هو معروف انه المحفرة تبعت البتنجان اللي إلها اسنان والعريضة، بس انا بصراحة ما بحب اسوي فيها، بسوي بنفس المحفرة اللي بحفر فيها الكوسة. هلا انا بحكي عنها محفرة، في ناس بحكي مفحرة، انا مش عارفة انتوا شو بتحكوا، اكتبوا لنا بالتعليقات. شايفين. وهلا بخليها تدخل جواها المي وبتركها على جنب لحتى تنتقع. وهلأ هون طبعًا أنا كمّلت حفر البتنجان لحالي، وهلأ بدي أسوي معاكم الكوسة. كانت أمي تجيب حبّة الكوسة وما تقطعها قطع من تحت، لأ بتحفها حَف عشان إيش، نتجنب إنها تنمزع أو يعني تنتقب عنا حبّة الكوسة، أمّا من فوق بتقطعها قطع، شايفين؟ وبصير إيش، بحنيّة على قولة أمي، لازم نمسكها متل الهوا، لأنه إذا كانت إيدِك تقيلة عليها أكيد راح تنتقب معك، فلازم تكوني حريصة وشوي شوي. شايفين بهذا الشكل. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. كانت أمي الله يرحمها بالشتاء تحب تعمل لنا المحشي هيك والشتاء نازل، بيكون أجواءه كتير كتير حلوة. فبصراحة أنا يعني مش كتير بحب ينطبخ كتير، بحبه شهوات بالصدف، عرفتوا كيف؟ وهيك بعد ما خلصت عندي حفر الكوسة والبتنجان، وطبعا أنا المي زدتها وزدت معلقة ملح لحتى كله يتغمر بالمي والملح. وهلا راح أصفي حبات الكوسة والبتنجان إن شاء الله. أما هون البتنجان أنا بقيم القمع بهاي المرحلة. هلا أنا شفت في ناس بشيل القمع بعدين بحفرها، فبصراحة بتنمزع معهم، فلازم لا، تحفريها والقمع موجود، وبعد ما تصفيها من المي تشيل القمع عنها. وهلا هون أنا جايبة كمية من الرز زي ما أنتم شايفين ونقعاه وغسله كتير منيح، بدي أحط له شوية زيت نباتي وراح أحط له شوية سمنة أنا مدوباهم زي ما أنتم شايفين. هلا راح احط البهارات هي عباره عن فلفل اسود وبهار الساده اللي هو البهار الحلو، وراح احط عليه طبعا ملح محطوط، وانا خلطهم كتير منيح وبدي اسكبهم على الرز. هلا في هاي المرحله لو انتو عندكم لحمه قطعها صغيره، امي كانت ما تحط لحمه الكفته فرمه الكفته، لا، اللحمه اللي قطعها صغيره كانت تحطها بالمحشي، بس بصراحه انا ما توفر عندي. وهلا لو انتو كمان عندكم لحمه مفرومه زي فرمه الكفته خشن تقدروا تحطوا، بس انا والله ما توفر عندي فاكتفيت اني اطبخها على دجاج، وبصير ايش احشيها الحشي العادي ثلاث ارباع الامتلاء لحتى ايش اعطيها مجال تتفتح حبات الرز اثناء الطبخ وما تنمزع عندي الكوسه او البتنجان. وهلا انا عبيتهم لحالي وحبيت اورجيكم منظرهم. وهلا راح اعبي واحده من الكوسه قدامكم، ونفس المبدأ بعبيها ثلاث ارباع الامتلاء لحتى كمان ما تنمزع عندي حبة الكوسة.
لانه لازم على قولة امي تتعاملي معهم بحنيه، لانه سهل انهم ينكسروا. لا بصراحة أنا شفت ناس الكوسة بيخافوا إنها تنكسر معهم فبحطوها بالشمس يوم كامل. كانت جارة إنها تعمل هيك، بتحكي إنه البطرة معها فبتتفادى إنها تنكسر معها حبة الكوسة. بس بصراحة أنا أمي ما كانت تشوف فيه داعي لهيك. وفي ناس كمان قبل ما يحفرهم بيغطس حبة يعني الكوسة في الملح لحتى بابها يطرى وما تنكسر معهم. بس والله أمي ما كانت تعمل ولا هاي ولا هاي، وعلما إنه أمي تحفر عادي كميات وما ينكسر معها. هي بس بدها حنية عقولة أمي. وهيك بستمر في تعبايتهم إن شاء الله لحالي، وبرجع لكم لتشوفوهم بالشكل النهائي. طبعا أنا هون خلصت حشي البتنجان والكوسة، وجبت الدجاج زي ما انتم شايفين. بدي أصفه على يعني المرحلة إنه فوق البتنجان، لأنه البتنجان بده استواء أكثر من الكوسة. ورشيت فلفل أسود، وبدي أرش عليهم ملح على الدجاج. وهلا ايش راح احط حبات الكوسه فوقهم، شايفين بهذا الشكل. بتمنى انه طريقتي تعجبكم، واذا جربتوها تحكوا لي شو رايكم فيها. وهلا هون بالكتل كنت مسخنه مي واصله للغليان، فبدي اسكب كميه من المي، شايفين. وبدنا نعمل الصلصه اللي بدنا نطبخ فيها الكوسه والبتنجان. فانا حطيت باكيت من الصلصه زي ما انتم شايفين وماجي. وراح احط ان شاء الله زيت نباتي وملح. هاي حطيت ملح زي ما انتم شايفين، بحركهم كتير منيح. وهي الزيت النباتي. وهلا راح اسكبهم فوق الكوسه والبتنجان. صراحه اذا كانت بحاجه سوائل راح ازيد لها، واذا بحاجه صلصه راح ازيد لها برضو. زي ما انتم شايفين حسيت كميه المي قليله، فراح ازيدها شويه مي. وهلا راح ان شاء الله احط لها شويه سمنه. لا انا بحب انكهها بالسمنه بصراحه، لانه لا تنسوا انا مش حاطه لحمه بالرز، فبدي اعزز النكهه قدر الامكان. واستخدموا نوع سمنه طيبه. وهلا هون بصراحه وديتها على الغاز، حسيت لا انها فاتحه كتير، انها بحاجه صلصه. فحطيت نص باكيت كمان، يعني انا حطيت باكيت ونص. وهلا هي عمالها تغلي. راح اخليها تغلي صح، وبعدين اوطيها على نار شمعه، واغطيها طبعا، واتركها تستوي وتعيش الكوسة والبتنجان فيها الصلصة وياخذوا راحتهم. وإن شاء الله بنشوفهم عند الاستواء. بس معلومة بدي أحكي لكم، في ناس بحب الرز يكون مستوي كتير كتير، وفي ناس بحب الحبة تكون واقفة. بصراحة أنا أمي من عشاق إنه الرز يكون حبته واقفة، وأنا زيها. فأنا راح ما أخلي الرز يخبص، راح أخليه إن شاء الله حبته واقفة. بتمنى إنه الطريقة تكون عجبتكم، اللي هي أصلا طريقة أمي الله يرحمها يا رب ويغفر لها. ويا ريتكم معي لحتى أدوقكم وأشممكم الريحة. شايفين هيها بتعيش مع بعضها الكوسة والبتنجان. وهلأ أنا هون وصلت معاكم لنهاية هاي الوصفة، سكبتها زي ما انتم شايفين. وأنا حابة أورجيكم شكلها النهائي وأنا بقطع الكوسة والبتنجان. بتمنى إنه طريقتي تكون عجباكم. هلأ شو بدي أحكي لكم، ما في طريقة غلط. هلأ كل إشي أهل البيت حبوا، أكيد هاي هي الطريقة الصح. بس إيش، الواحد مرات باخذ أفكار من غيره، بحب يجرب طرق ممكن يعجب فيها أكتر، يحس إنه طعمها أزكى. فبتمنى إنه أنا طريقتي عجبتكم، وبتمنى إنكم ما تنسوني من الاشتراك واللايك والشير. بتمنى إنكم تتابعوني متابعة كاملة، والمقادير راح تكون موجودة في الكابشن. كنت معاكم عبر قناتي ذكرياتي مع أمي. بشكركم لحسن المتابعة، وتذكروا دائما إني بحبكم في الله.